داتني الغربة داتني. ما تبكي يا انا داتني الغربة داتني. صباح النور الغزالات ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم على القناه، وكنتمنى انكم ديروا لايك قبل ما تكملوا لا فيديو ديال اليوم. دونك فقت اليوم على خاطري فطور عادي، خديت غير شي حاجه خفيفه، خديت شويه ديال الفرماج وواحد الطريف ديال البسكوت كيعجبني في الصباح، اولا دوك لي كريسبوز. صافي ما كان هاد الايامات، كان هذه مده الصراحه ماشي هاد الايامات، كنفيق ما قادراش فريمون نفطر. غير خصني نخرج، خصني شي حاجات خفيفه هكا في الدار، ماشي تقضيه كبيره. غادي نخرج غير بحديتي، دونك ما غاديش نشري بزاف ديال الحوايج. وقبل من هذا الشيء بغيت نوريكم الكادو اللي شرا لي امير في العيد ميلاد ديالي. ما وريته لكمش في الفيديو الاخرى، اكتشفت انني ما صورتوش، مع ان لي الفيديو كامل كنقول لكم غنوريكم واحد لو بوتي كادو. فقلت صافي غادي نوري لكم في هذا لا فيديو هذه. فالكادو تو سامبلومون البنات كان عباره عن بيسي، خدا لي هذا ازوس في اللون الابيض اللي هو هذا كتشوفوا قدامكم. هذه شحال كان عندي، دوزت شي جوج ديال البيسيات ملي جيت هنايا، وكنت كل مره يا اما كنعطيه لخويا اولا كان اغلبيه وي عطيتهم لخويا بجوج الله يرحمه. و ما كنرتاحش فيه بزاف. كنفضل انني نكون في البيسي الكبير ديال الدار، لان الشون فيزوال كبير والاضاءه مزيانه وكل شيء. مي هذه مده كنفكر ناخذ البيسي باش هكا ملي كنسافر لشي بلاصه اولا كنمشي للعروبيه ما كيعجبنيش نبقى نديرونجي الناس ناخذ البيسي ديالهم ولا هادي، سورتو الا بغيت ندير المونتاج. دونك قلت غادي ناخذ بيسي هكا نبقى ندي معايا فين ما مشيت، ونخلي فيه البوست دو طرافاي ديالي، لي زيميل، لي بزاف ديال الحوايج، لحقاش الكبير كيخدم فيه حتى راجلي. وملي كندير هكا لي كولابوراسيون كيكونوا عندي دي زيميل خصني نجاوب عليهم ولا هذا، اغلبيه كنديرو في التليفون، حيت هو شي مره كيكون في الاخر. هو خدا ليا هاد البيسي، والصراحه بزاف ديال الحوايج اللي شريت هاد الشهر هذا كان عطاني ان بودجي، مشيت تقديت شويه د الحوايج، وشرا ليا ان مونطو مي كما قلت لكم رجعته. دونك غادي ناخذ بلاصه شي حاجه اخرى، جاني كبير بزاف وما عندهم لي طاي في شكل داك السيت لي غران طاي. راه كنت وريتكم داك المونطون اللي كنت خديت، ديلي ديال الغوتور شويه طويل، دونك كنتسنى الغومبورسمون باش ناخذ شي حاجه اخرى من عندهم اولا ناخذ اوتر شوز. مي انا المونطو ديجا بدلته، كنت وريتكم خديت مونطو من عند لا الو فيتمون اللي لبسته ومشيت رديته لحقاش ما عجبنيش، جاني شويه نفس الستيل اللي عندي، وحتى اللبسه ديالو شويه مزيره ما مرتاحاش فيه. دونك سي با ايفيدون ملي كنكونوا كنديروا اون غران طاي اننا نلقاو لي غران طاي اللي نرتاحوا فيهم. فرجعته خديت واحد اخر. غير هنا كنت بغيت نهضر لكم على واحد المشكل ماشي اول مره كيوقع ليا مع لا في المغازا فيتمون البنات. واحد هذه 3 سنين مشيت نتقدى، كان العيد ميلاد ديالي، وفي العيد ميلاد كيعطيوكم واحد لو بون دو ريدكسيون ديال 10 اورو. لا ما كنتوش عارفينها، كتعطيوهم لا دات دو نيسونس ديالكم، وكل عيد ميلاد كيعطيكم 10 اورو ابارتيغ ان سيغتان طو ديال سيغتان سوم ديال لاجا. دونك مشيت، كان العيد ميلاد ديالي تقديت شي 100 اورو اي كلك، ومشيت بحالاتي. ملي وصلت للدار كنت خديت واحد السروال، وداك السروال بحال اللي ما جانيش مع داك لو اول اللي خديت، وبغيت نبدل اللون. مشيت لو سيت حيت المغازا قريب بزاف، دونك ما كنفكرش انني نشوف الحاجه في لو سيت، غير نشوف واش كاين لاطاي. دونك قلت غادي ناخذ في البلون كاسي يمكن ولا في البيج، غادي نشوف واش كاينه هاد لاطاي في المغازان ديالي اللي المدينه اللي كنسكن فيها. دخلت درت لا ريفيرونس ديال السروال خديته ب 35 اورو، انا باقا عاقله. منين قلبت في السيت لقيتو 19 اورو البنات، وانا يلا خديتو. الي توجور ديك لا بروموسيون الي اون كور. ملي قلت لراجلي قال لي ماشي مشكل، ودابا صافي خديتي هذاك، صافي خديت هذاك اللون اللي خديت، وجي با شيرشي ا سافوار، مع انني كنت متاكده بان كاين شي حاجه ماشي هي هذيك. لو سيت دايرينو ب 19 اورو، و لو ماغازان دايرينو ب 35 اورو بلان بو. صافي لبستو داكشي باسكو جافي با لو شوا. مره اخرى وقع لي نفس المشكل، عاوتاني كنت واقيلا غاديه للمغرب وشريت شي حاجه، صافي ما قدرتش نبدلها لانني فت لو ديلي، وصافي بقات عندي. هاد المره ملي خديت المونطو البنات، انا غنقول لكم المونطو راه كان داير 79 اورو، مي في المغازان كان داير 59.99. هادشي كنت مشيت بالجمعه،
كانوا 3 ولا 4 ديال المونطويات اللي قيستهم. مي هذاك الكحل خديته جلست شي ساعه باش ناخذ داك الكحل. خديت المونطو ب 59.99 خديت الكحل. وكان عجبني واحد الاخر في الكاكي، كلهم كانوا اون ريدكسيون وفيهم واحد لو تيكي. جيت نهار الاثنين رجعت للمغازان قلت ليها راه شنو راه ما هاد لو موديل هذا جاني مزير في الكتاف، بغيت ناخذ واحد اخر. قالت لي با سوسي. مشيت اختاريت الاخر. المومون اللي كندوز فيها الكاس قالت لي غادي تخلصي 20 اورو دو بلوس، رجعوه للثمن ديالو الاصلي. الوغ كو ماشي نفس الموديل سي فغي، مي الجمعه كان بداك الثمن. انا قلت صافي يعني راه غيقرب البلاك فرايدي، راهم غادي يبدلوا لي بروموسيون ديالهم، مع انه دوك لي تيكي كانوا باقين في المونطوات، غير هما ما بقاوش محدين الثمن، دايرين غير تيكي في لورانج. فاش دزت اون كيس قالت لي هاد لي تيكي راه سافو ريان دير. قلت معليش ربما ملي غادي تسكانيه، وما نطول لكم الهضره، ربما ملي غادي تسكانيه لو بري غادي يرجع داك اللي شفت نهار الجمعه. لا خلصت 20 اورو. خرجت مع الخرجه قلت جو في غاردي اون لين باسكو القضيه كانت باقا فيا من ديك الجوج المرات اللي فاتوا. كندير لا ريفيرونس ديال المونطو كنلقاه 59 اورو 99 والمغازا كان غادي يسد. رجعت ديك الساعه قلت لها مدام moi j'ai changé le manteau parce que c'est pas à ma taille, j'ai changé le modèle c'est vrai, vendredi il était à ce prix, aujourd'hui j'ai été surpris انني نخلص 20 اورو de plus, mais انا je les ai payés. mais ce qui me choque واش نتوما لي بري ديالكم ماشي اللي بحال اللي في السيت؟ هي قالت لي سي باغي، يعني بحال الا تقديتي في السيت بحال الا كتقداي هنايا، غير السيت كتكوموندي وكتجي لنا ساعتين باش تاخدي لاشا ديالك. قلت لها اه بون. قلت لها مي كومون سا سفي انا لو مونطو خلصتو اون بلان بو الوغ كون لين الي ا 59.99. قالت لي زعما راكي متاكده؟ قلت لها ايه. وريتها لو سيت ودرت لها كابتور ديكران وصافي. المكازان غير يسد البنات، صافي كانوا كيسدوا الباب، راه انا باش دخلت كان الباب صافي كانوا كيهبطوا داكشي. قالت لي اه بون اون اي ديزولي ماشان اي با ايكوتي ريفني دومان اون فيغا سا. قلت لها موا سكو جو في فير جو في لو كوموندي تو دو سويت حيت تقدر من الغدا تسالى لا بروموسيون. وهي كانت عارفه بان البروموسيون غادي نحيدوها اون لين لو لوندومان. قالت لي نو نو سا سير ا ريان فو فني دومان فو افي ما بارول وغدا اون بورا فو رومبورسي. رجعت لها قلت لي حتى ل 18 حتى جا راسلي من الخدمه. المهم مشيت عندها وقلت لها بون فوالا. قالت لي شرحي لي شنو اللي ما فهمتيش. قلت لها انا جو كومبرون با سي لا تروازيام فوا كنشري شي حاجه من المغازان او اون لين كنلقاها ناقصه 20 ولا 30 اورو. قالت لي نورمالمون سي لا ميم شوز، بوتيتر كو السيرفور ديالك في التليفون معطل. حكا هاد الشيء راه سالا نهار الجمعه. نهار الاثنين بالليل قلت لها بون نهار الاثنين بالليل انا جيت نهار الاثنين نتوما كنتو محيدين هاد لا بروموسيون. المهم بقات كتدخل في تدخل في الهضره. فينالمون البنات غير باش نقول لكم vous faites trop attention. انا وقعت لي مع هاد لو سيت هذا اولا لو ماغازان هذا. دوكو جي ديسيدي انني دائما نبقى نشري اون لين ونمشي ناخذ نقيس تما. يعني كديروا الاي ريزيرفاسيون بحال كيابي بزاف د الماغازان كيديروا هاد القضيه، كتختاروا لي طاي والالوان والحوايج اللي بغيتو كتمشيو تقيسوهم وكتخلصوا غير اللي غتاخذوا. فوالا هادشي بغيت نقول لكم لان 20 اورو كوميم ديال الفرق راه شي حاجه كثيره. صافي غادي نكثر عليكم في الهضره. المهم حضيو راسكم من لا او فيتمون. انا خديت المونطو ورجعوا لي 20 اورو ديالي. فوالا دونك هذا هو الكادو ديالي البنات وانا فرحانه فيه بزاف لانني غادي نخدم فيه تقريبا شاك جور. وداكشي علاش مشيت لاكسيون خديت له هاد لابوشيت هادي اللي كانت دايره 5 اورو. انا تنحماق على الليوبار، كيعجبني هكا شي نقيشات يكونوا عندي فيهم الليوبار. دونك داير بحال هكا اللي باقا ما استعملتوش هو اللي غادي ندير فيه البيسي ان شاء الله. نبقى نجمعو فيه هكا لا سافرت ولا مشيت لشي بلاصه. وكما شفتوا ها هو كيف داير. الديزاين ديالو الصراحه زوين بزاف في البيض وما ثقيلش. وفوالا بوغ يعني غادي ينفعني في داكشي اللي كندير بالنسبه لان مونتاج عادي هكا في الموغا وهكا لي ريزو سوسيو ونجاوب على لي زيميل ولا ديال تو سكيفو. ومعاه عام ديال تو سكي وورد اكسل اي تو سا نستعملوه غراتويتمون. عندي واحد لو كود يعني نستعملو بوندون ان ان ومن بعد لا بغيت نخلص ان باك. فوالا دونك فوالا في الويندوز 10 وصافي. قهوه ديالي ما كملتهاش ومن بعد غادي نرجع لكم على الموضوع ديال الغده الدرقيه. يعني في التحاليل عندي واحد الخلل صغير بزاف اللي خاصني ناخذ غير الدواء واحد المده ديال 3 شهور
وصافي كترجع مستقره. وداكشي اللي وقع البنات خديته بوندون 3 موا. كتاخذوه على الريق في الصباح، ومن بعد ملي درت التحاليل كنت كل شهر كندير التحاليل، من بعد صافي قالت لي ما تحتاجيش تاخذي لان رجع كل شيء هو هذاك. انا ما عنديش الغده الدرقيه حيت لقيت بزاف ديال البنات فاش كنت قلت لكم هاد القضيه هذه ما يمكنش انك تاخذي هاد الميديكامون وانت ما عندكش لا تيرويد. انا عندي خلل بسيط البنات، باقا ما عنديش تيرويد. دونك هاد المره عاوتاني درت التحاليل، التحاليل ديال الهرمونات اللي طلبتهم ليا لا جينيكولوج. كاين هاد التحاليل غادي نهضر لكم في فيديو القادم لان خصني شي حوايج نحددهم بالنسبه للبنات اللي مهتمين. دابا غنهضر على هذا. فمن بين دوك التحاليل كانوا التحاليل ديال لا تيرويد اوسي، ولقات ليا عاوتاني الخلل مي دوبلات ليا الميليغرام ولا ما عرفت هذه 50، الاخرى كانت عاقله ما عرفت كانت قل. دونك هذه عاوتاني غادي ناخذها 3 موا ومن شهر غادي ندير التحليله. ف شنو نقول لكم البنات، حسن العوان اللي كياخذوا دائما هذا الكونبريمي هذا. بون فوالا انا تصدمت ملي قالت لي راه خصني نعاود ناخذها. يعني المره اللي فاتت خديتها واستقرات، ما عرفتش هادشي مناش، مي هي شكات فاش شفتها. لو بوا انا البوا ديالي غادي وكيزيد البنات لان كاين بزاف ديال الحوايج مخلطه مع بعضياتها كي في كو جو برون دو بوا. الادويه اللي كناخذ لي زانتي انفلاماتوار، المشكل ديال لانفلاماسيون اللي عندي في لو سون. ومهم بزاف ديال الحوايج نهار نهضر لكم على هذا السوجي. اي دوكو قالت لي سابو يقدر يكون عندي المشكل ديال التيرويد. انا قلت لها ديجا راه جي تريتي سا بوندون 3 موا و فوالا. دونك مانون جو اوبليجي انني ناخذ هاد الميديكامون كل صباح. هذا ما كان البنات الجديد في الادويه. جهدي في الادويه ديالي. وكما قلت لكم درت التحاليل ديال لي زورمون بالنسبه للحمل، يعني بالنسبه لا جينيكولوج اللي طلبتهم ليا في 3 جور ديال لي ريغل. وغادي نهضر لكم على هادشي في الفيديو القادم لانه دابا خصني يلاه نوض نلبس حوايجي وغادي نخرج نتغدى شي حوايج كما قلت لكم ونرجع معكم باش نكملوا لا جورني. سمحوا لي على هذه المقدمه الطويله. تقديت التقديه ديالي ورجعت للدار. المهم خليت غير يعني قرعه ديال الماء هما اللي خليتهم في الطوموبيل دغيا حيت مشيت غير بحديتي. دونك ما زعما ما خديتش بزاف ديال الحوايج. مشيت على حاجه ولا جوج صدقت كما العاده واخده شي حاجه اخرى. دونك مشيت لليدل وباش نشوف نيت واش كاين دي بروموسيون دي تروك ندير ان تور. مي ما صورتش لكم لحقاش ما كانتش فريمون شي حاجه كاينه. المسيو كونيكت داك لو روبو اللي لقيت منه بزاف. دونك الا كنتو غتاخذوه راه كاين اون سو مومون عند ليدل. ومشيت لوكلير. دونك خديت هنايا البيرسيل، خديت البصيله حيت ما بقاتش عندي. خديت هنا خيزو ماتيشا هذه كناخذ دائما ديال لوكلير، هاد الكركوبه اللي كتكون مكركبه. خديت هنا لي بوافرون فليفله الوان. هنايا خديت البيض يعني بعجاله، راكم عارفين التقديه هي النيت ما كتبدلش. خديت غير الصغير حيت باقي عندي شي حاجه قليله الصراحه. درت واحد لو غاتو البارح غادي ندير له المونتاج اليوم دونك غادي نصور معكم. هنايا خديت في العطريه خديت هاد دوكرو، خديت البصله ولي شالوت. واحد البنت كانت سولتني في التعليق على البصله، كتلقاوها في جميع المحلات حتى ليدل شي مرات كيديروها في فورما كبيره. مي غير قلبوا البلاصه ديال العطريه غادي تلقاو هكا البصله مجففه اولا لي شالوت. دونك المذاق كيختلف شي شويه. لي شالوت كتجي بزاف في لي صوص ولكن انا ما عنديش فرق كنستعملهم بجوج. دونك هادو خديتهم من لوكلير. وبالنسبه للثومه مجففه خلاص هاد لا مارك كانيا ديال ليدل راها معروفه. خديت البنان. انا راجلي كيعجبنا بزاف البنان غادي نطحدو لان دائما كنشريه. الخبز هذا البريكوي ضروري تكون عندي وحده ولا جوج في الثلاجه. هنا خديت ان باك ديال الكوكا راني درت جوج في الثلاجه. وخديت هنا 4 لتر ديال الحليب، بقى عندي لتر اليوم فتحته. خديت هنايا الجو دو بوم ديال ليدل، خديت غير وحيده. وخديت هاد الملتي فخوي ديال جافادين ديال لوكلير. عندي الماء خليته في الطوموبيل كما قلت لكم. خديت هاد الفري واي، هاد
تقليد ديال اورانجينا الماء كما قلت لكم. وخديت البنات ديودورون. انا كنت ما بقيتش كناخذ هاد لي ديودورون مي اللي كيفقسني البنات كل مره خصني نكوموندي اونلاين ونتسناو ديما كيتسالي ليا وكنبقى اون بان. ودابا 3 فوا وانا كنرجع للمون صابون اللي كنت هضرت لكم عليه هادي شحال، خصوصا داك الاخر اللي في اللون الوردي مغلوق ما لقيتوش. خديت هذا كيدير شي 2.50€. المهم خديت هذا باش نديباني، لحقاش الاخر كما قلت لكم الا بغيت ناخذو بثمن ناقص خصني نكومونديه اونلاين، اغلبيه كنشريه بجوج مي ملي كيتسالى لي كنبقى حاصله. صافي. وهنا هادشي ديال الحلويات خديت لاغوم ديال الفاني، نكهه الفانيلا. خديت هاد الكبيره هاد المره لان دوك الصغار دغيا كيتقاداو ليا اولا كيتهرقوا لي، دونك هادي غادي دوز ليا مده والمذاق ديالها الصراحه رائع. بقاو تستعملوها احسن من البودره، يعني البودره ديروها هكا، ولكن الاغلبيه ديال الحلويات ولي كيك بقاو تستعملوا الفانيلا بصيغه سائله لان المذاق ديالو لا علاقه. هنا خديت شونتي فيكس اولا كريم فيكس بحال هكا، هذا اللي كتفيكسيو به لا كريم شونتيي الا ما طلعت لكمش مزيان، خصوصا في بعض النوع ديال لي كيك خاص لا كريم تكون شاده مزيان. وهنايا خديت بيكربونات الصودا ديال الطياب. وخديت الخميره، مبقاش عندي خميره بزاف دونك خديت هذه ديال فايني بور دي غاتو بيان غونفلي. هذه عمرني ما جربت هذه ديال فايني. والملح هذا ديال ليدل. وخديت هاد البطيطه هذه الصغيره اللي كنصوطيوها، نورمالمون كنلقى غير بالماء مي لقيت غير هذه. هذه فابور صوتي اي سالاد، هاد الصغيره كتعجبني دابا فهاد الوقيته. وكاين شحال اخرى خليتها اللور لا. وصافي. هنايا عند لو كلير دابا لي بيريود ديال لي فيت كيحطوا دي تروك زويونين، بقاو تشوفوا هكا في الغيون ديال لا فيسيل. لقيت هكا ملي كندير، لقيت هاد لو بلا هذا بور بريزونتي لو كيك. ملي كندير الكيك ماربغي اولا الكيك اللي كيكون هكا طويل اولا البان دمي تقدروا تقدموه فيه، كان داير 3.50€ دونك في اللون الابيض، دونك خديت غير واحد. دابا راه كاينه حاليا عند لو كلير وعندهم دي بروموسيون زويونين، غادي نرجع باش هكا لي كوفري اللي بغا يعطيو دي كادو لا فان داني ولا هذا دايرين الصراحه دي بري لي زوينين بزاف. كنت متاكده انني نسيت شي حاجه لحقاش درتهم في الثلاجه. دونك خديت هنا لو فروماج رابي، هذا اللي كيكون مخلط فيه لا موتزاريلا لي مونتال اي الماسدام، جو بونس سا سبرونونس كوم سا. هذا فاش كيعجبني البنات كيتعلق وكيذوب مزيان احسن من الاخر ديال لي مونطال. هنايا خديت لي لاردون ديال الفولاي، هادو كندير بهم لي كيش، كندير الكيش لوغين كندير بهم هكا مع لي بات كيجيو زويونين. هادو ديال ليدل لي جوج. خديت الفرماج هذا اللي فيه 24. وخديت هذا الامير. وفي الديسير خديت هاد ليجوا شوكولا، خديت منه جوج حيت راجلي كيدي دائما معاه الديسير للخدمه. خديت واحد لا سالاد ايسبرغ، هذه غادي ندير منها الغدا. وواحد هكا هاد العصير هذا سافور بيش باسيون كيعجبوني هكا هادو شي مره للفطور. صافي هاد المره صورت كلشي، دابا غادي نرجع كل حاجه للبلاصه ديالها. وهاد الكوزينه اللي صراحه عندي مرونه فريمون مرونه. ورجع معكم. دونك بالنسبه للمقادير عندي هنا 4 ديال البيضات كبارين بدرجه حراره المطبخ. دائما كنخرجوا البيض من الثلاجه اللي كنا غنستعملوه للكيك باش كيطلع لينا بطريقه مزيانه. بالنسبه للسكر سنيده عندي 130 غرام، 115 غرام ديال الدقيق، وعندي 15 غرام ديال الكاكاو المر اللي كنستعملو في الحلويات. بالنسبه للفانيلا استعملوا السكر فاني، اولا من الاحسن تستعملوا لاغوم ديال لافاني اللي كيكون سائل. فهادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو. بالنسبه لاجينواز اول حاجه غادي نهرس البيض. غادي نستعمل لو روبو باتيسي. غادي نخلطو شويه
غادي نضيف السكر وكذلك سكر الفانيلا. كما قلت لكم الا عندكم السائل استعملوه احسن، كيعطي نكهه احسن لا جينواز. وغادي نخليه يتخلط حتى يتضاعف الحجم ديالو. كما كتشوفوا هنايا تضاعف الحجم ديال البيض مع السكر. كما شفتوا حتى اللون ديالو رجع ابيض. هنايا غادي ناخذ الدقيق والكاكاو والمر، ضروري خاصهم يتغربلوا يعني يتنخلوا. زدت شويه ديال الشوكولاته المره على حسب اللون، يجي اللون ديالها شويه غامق. هنايا شعلت الفران على 180 درجه وخديت المول دهنت بشويه الزبده. استعملوا المول اللي بغيتو، انا درت هذا في 18 سنتيمتر. غادي نفرغ لا جينواز. مدة الطهي ان شاء الله 20 دقيقة. بعد مرور 20 دقيقة خرجتها من الفران، غادي نخليها تبرد عاد باش نديمو ليها، ومن الاحسن تخليوها حتى لغد ليه. هنا لو بول اللي غادي نخدم فيه لا كريم يلا خرجته من الفريغو، خليته شي 10 ديال الدقائق. وكذلك هاد الراس ديال الباتور. وغادي نستعمل لا كريم فريش في الويد 30%. كل ما كان المواد الدسمه اكثر كل ما كيعقد مزيان، يكون بارد حتى هو. دونك غادي نضربو مزيان. هنا فاش كيعقد ليا لا كريم كتولي ثقيله، غادي نضيف ليها 50 غرام ديال السكر كلاصي. وغادي نضيف الماسكاربون معلقه كبيره عامره بهذا الشكل هذا. وغادي ندور صافي. هنا الكريم راها عقدات ليا كما بغيت، ملي كتشوفوا كتبقى تلصق في هذا الفوي هذا. هذا هو الشكل ديالها. فغادي نغطيها بفيلم اليمونتير وغادي ندخلها الثلاجه. هنايا غنرجع لو بوتي غاتو ولا لا جينواز اللي درت ليله قبل، يعني ديروا بلافي من الاحسن باش كتخدموا في خاطركم والجينواز ديالكم كتقطع عليكم مزيان ما كتلقاوش المشكل. فانا درتها صغيره يعني بور دو بيرسون، هذه حتى ل 4 بيرسون.
الا تنفخت لكم هاد البلاصه هذه في الطياب تقدروا تحيدوها وتدخلوها كطبقه رابعه او لا، يعني نتوما على حسب الرغبه. هذه ممكن انني نزيد نقزمها ولكن غادي نخليها غير هكا. دونك هادو هما لي ديسك ديال لا جينواز اللي غادي نخدم بهم. دونك ملي كنقولوا فوري نوار كنقولوا لي سوريز. انا خديت هادو سوريز دي نوايوتي سكري، لما كانوا سكري ما كيعجبونيش، دونك لحقاش غادي نستعملوا السيرو ديالهم. هما كيزيدوا فيه لو كيرش اللي هو فيه الكحول، مي حنا غادي نستعملوا غير السيرو باش الجينواز ما تجيش ناشفه. دونك هنايا خديت الديسك الاولاني غادي نانبيبيه بالسيرو ديال لا سخيز. يعني كتسقي مزيان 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 باش في الماكله ديالها كتجي رطبه. دابا غادي ناخذ لا كريم ديالي اللي خرجتها من الفريغو. هنا ما غاديش نستعمل اون بوش، غادي نحط الكميه هكا يعني ميزاني، مي بالبوش احسن كتخدموا الكميه اللي خاص كل ديسك. دونك انا غادي ندير بالطريقه هذه، غادي نيطالي. هنايا غادي ناخذ لي سخيز اللي خليتهم كيتسخطروا بالسيرو ديالهم، وغادي نحط بشكل عشوائي. الطبقه الثانيه درتها بنفس الطريقه ديال الطبقه الاولى، ودابا غادي ندير الطبقه الاخيره. وكما قلت لكم الا كانت طالعه من هنايا حاولوا انكم تقطعوا هاد البلاصه هذه اللي كتكون طالعه بزاف. دونك انا جاتني هي هذيك، غادي نخليها هكا. دابا غادي ندير عليها الكريمه اللي بقات لي. الحاجه الصعيبه اللي كتجيني في الكاطو هي الليساج، يعني ماشي اي واحد يقدر يديرو، خص تكون عندك اون سباتول سبيسيال. فانا كنحاول ناخذ غير شي موس ولا شي حاجه هكا بلاط ونحاول نليسي بها وصافي. غادي نخليه يبرد مزيان من بعد باش ندير ليه لا فينيسيون. من الاحسن انكم تشريو لي كوبو ديال الشكلاط، فانا ما عرفتش واش غنقطعو غير هكا لي كوبو كبارين كيجيو باينين حسن. تقدروا تصايبوهم دوبوا الشكلاط وتقطعوهم. انا مفيه ما ندير هذه المرحله هذه. دونك غادي نكمل الليساج وغادي ندخلها تبرد في الثلاجه. صافي هنايا لا كريم ديالي ها هي وجدتها، غادي نردو للثلاجه حتى نبغي نخدم به. هنايا خديت الشوكولا باتيسيي وكنحاول ندير به لي كوبو غير بهاد ليكونوم، يا اما تشريوه جاهز يا اما ديروا الطريقه انكم تذوبوا الشوكولا كما قلت لكم وتجرشوه بواحد الموس، كتجي احسن ولي كوبو كيجيو زويونين. هاد الطريقه هذه شويه متعبه والشوكولا كيبقى يذوب لكم في يديكم. دايوغ يديا سمحوا لي راه عامله شوكولا.
دونك غادي نكمل بهذه الطريقه هذه، وهي اللي غادي نغلف بها لا فوري نوار كامله. هنا حاولت انني نصايب الشوكولا لي كوبو ديال الشوكولا بلا ما يعني تاخذ لي وقت بزاف. اول مره الصراحه نجرب الروبو ديالي، هو فيه لي ديسك هكا اللي كيتحطوا. استعملت هذا اللي كندير به لي طرونش مثلا ديال خيزو اولا ديال البطاطا، فقطعهم لي هكا غروسييرمون، هما اللي غادي ندور بهم الكاطو. دونك هذه سي اون بوتيت استوس. الا بغيتو ديروا لي كوبو ما عندكمش الوقت باش تصايبوهم كوم يلو فو، هي ما كاينش ما احسن انكم تذوبوا الشوكولات وتديروه في واحد البابي سولفوريزي وديروه رقيق بزاف، تتبسطوه وتقطعوه على خاطركم. ولكن بضيق الوقت غادي انا درت هذه الطريقه هذه. هنايا غادي نحاول ندير واحد الوريضات نفس الشيء. ما كنعرفش ندير الوريضات فريمون، مي كنتعلم. هذه هي الكيكه السوداء بطريقه جد سهله ومبسطه، فيها غير 4 ديال البيضات. كنتمنى انكم تجربوها وتطبقوها وتخليوا لي الراي ديالكم ان شاء الله في التعاليق القادمه. فاش بديت كنحضر هذا الكيك هذا حطيت لكم ستوري وقلت لكم قولوا لي اش من كيكه انا كنحضر، والاولى اللي غادي تعرفها غادي نذكر الاسم ديالها ان شاء الله في لا فيديو. وكانت الاخت سميره زواب وزياب، ما عرفتش نطق السميه ديالها، المهم سميره زد اي او يو ا بي او، ويمكن زعاب. المهم الاخت سميره هي اللي تعرفت عليها الاولى. كنت حطيت لكم غير الطبقه الاولى كندير لا كريم وكاينين لي سوريز. دونك وانتم كاملين الصراحه جاوبتوا جواب صحيح، يعني كنتوا بزاف اللي شاركتوا معايا. والاخت سميره هي اللي كانت جد سريعه.